هاي جايز، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وفيديو عن الطبخ، وهذا الفيديو حيكون بسلسلة الطبخ. اول شي احنا عنا اكلة طيبة. عنا هون المكونات: زبدة، 7 بهارات او ما بعرف، كمون يمكن اذا بشوف انا. عنا هون الخل، وهون المقادير، يعني الكباية بنحط فيها الخل كوباية. عنا هون ورق من شجرة الغار. عنا هون الكركم. عنا هون بهارات الفاهيتا. عنا هون الرز هون. عنا هون الملح. وعنا هون الشغلات اللي بننقع فيها الرز، وهون الملقة اللي بتستعمل فيها المقادير. وعنا هون اللحمة اللي بنسويها، طبعا اللحمة حتكون كتير يعني تقريبا. وهون عنا ثلجرة اللي حنسوي فيها الرز، هدي حيكون يعني حجمه. وهلا خلينا نبلش. مثل شفتوا انتم المقادير، وهذا الملح طبعا، وهون المقادير وكل شيء. وهلا خلينا نبلش على طريقة جينيفر. اوكي يلا خلينا نبلش. جايز هيدي الزبدة هنحطها هون بقلب الطنجرة. يلا حطيها بملقة. طبعا حيكونوا دايما كتير نضاف ومغسلين ومعقمين، كرمال انه ما نوسخ شيء، او يكون يعني دايما ما فيهم جراثيم. يلا طبعا الزبدة هيدا يعني كتير بالزبدة، لانه بالزبدة بس تدوب الزبدة حتكون كتير يعني. سو شايفينها قلال. اوكي بنحط هيدي هون. هلا ما ناخدها على النار. هلا حطينا الزبدة على نار متوسطة او نار خفيفة كتير، قد ما فينا نخفف النار، لانه الزبدة ممكن تحترق. هي الزبدة عم تدوب. عم تدوب شوي. اوكي. طبعا هي النار اللي حتكون عليها الزبدة، اللي بدها تدوب الزبدة عليها، لانه حتكون كتير خفيفة. طبعا مثل ما انتم شايفين، عشان الزبدة كتير بتحترق، يعني دغري بتحترق. ما في الزبدة خلصت الزبدة. خلينا نشوف. هون الزبدة دابت. هلا بنقيمها شوي على النار وبننقع الرز. طبعا جايز جبنا كباية حتى ننقع فيها الرز. هيدا الرز، بنحطه بالكباية وهودي بعد عنا المكونات. مثل ما انتم شايفين. هلا اول يعني حوالي اذا بدك تطبخوا لعائلة كبايتين ونص. اذا لعائلة لازم تدخلي 4 كبايات. هيدا النص. وين موبايل الكاميرا؟ هيدا النص. مش كلها يعني الكباية اللي معبينا. يعني تقريبا 3/4 او النص، ما فينا نقول شي يعني غير هيك. وهون عنا اوكي رح نحط اسم قلب المي للرز. طبعا حيكون دايما نضافة كتير، كمان يعني هيك نغسل الرز. اوكي. نقعنا الرز شي تقريبا 3 دقايق من المي، وغسلناه كتير منيح. يعني طلعوا غسلناه، انت حتحسوا انه كتير قليل، بس هني كبايتين ونص. يعني على الكاميرا شوي جينيفر. هني كبايتين ونص. بس ينفش الرز على النار بتطلع هيك يعني، بتكبر الحبة وبتصير احلى وهيك يعني. هلا نحن رايحين نكب الرز على الزبدة، وهلا رايحين نحن. طبعا قبل ما نحط الرز على الزبدة بدنا نسلق اللحمة. اهم شي بدنا ننقع اول شي اللحمة هيدا على حوالي شي نص كيلو او اقل من نص كيلو. نص نحن كيلو. حطينا اللحمة كلها لانه ما يعني هيك تجربة هيدي. طبعا هون 2.5 ملعقة كبار من الخل. خل يا ماما. 2 طعام، 2.5 طعام كبار. يعني بكفي هول كتير. لا خليني بكون نص كباية. اوكي مش الحال. شوفوا المقدار اللي حطيناه، شفتوا كيف؟ وهلا بدنا نكبون على اللحمة. نقرب شوي الكاميرا هيك. لا قربيها هيك. ايوه اوكي هيك يعني. شفتوا كيف تتوزع على الكل. هسه ححط قلبها بهارات و7 بهارات. خلينا هسه نروح نشوف الرز على الزبدة كيف صار ونرجع لها. بس تكوني انت قاعد شوي بالحال. بنشوف كيف صار لونه كمان. اوكي يلا. طبعا هلا نحن فتنا على الرز. بسم الله. معلش حياتي الصوت يعني شوي. بس هي ما تفقس ابدا ولا اي شيء. غير الزيت الزبدة صار كمان طعم ونكهة واحلى بس اول شيء بنخليهم يقلوا مع بعض هون عشان يتقالوا مع بعض قبل ما كمان يتحمر شوي الرز. يتحمروا كمان ويصير طعمه احلى، وما بقى يقرقش كتير لما انتوا عم تاكلوه. يعني بينسلق وبيتحمر. بس اكيد رح نحط معه مي يعني مش هلا حنحط معهم مي. طبعا حنحطهم على نار خفيف كتير. هاي النار.
شايفين النار؟ نار متوسطة يعني، حركيهم صير حركيهم كرمال كرمال ما نقلبهم مع بعض. مع بعض الكل. بنحط عليهم بعد شوية الغطا. لا الغطا محطوطين كتير منيح يعني. يلا هيك نكون خلصنا. نرجع للحمة. طبعا رجعنا للحمة. كيف صارت لونها؟ رجعنا بعد حطيناها شي 3-4 دقايق. وهلا حنقلب اللحمة كرمال تدقع كتير. وهيدي منى عم تغسل الصحون. منى هي الشغالة يعني حتتعودوا على صوت المي يعني. لكن كله صوت تغسل الصحون. يلا بدنا نحط معهم هسا اول شي هلا حنحط معهم ورقتين غار يعني كرمال تروح ريحة الزنخة. شفتوا كيف؟ ورقتين غار. 7 بهارات. 7 بهارات يعني هيك تقريبا نص ملعقة كبيرة 7 بهارات. كتير كترنا مش هيك؟ ما بيأثر. ممكن طعمتهم طيبة كتير. بتطلع مطعمة للبهارات. حنحط كمان كله نص ملعقة، كله قد بعضه يعني. نص ملعقة كبيرة. لا هو كتر كتير ملح. لا نص ملعقة كبيرة ملح. يعني ايه مش أو مبين. ملعقة وسط. يعني انت بتحسين كتار. انا في اول شي فكرت انه كتار بس كتير قليل على اللحمة. يعني. بس هسه صاروا متوسطين كتير منيح وطيب. اكيد رح يطلعوا طيب. نخلطهم مع بعض. علي شوي الكاميرا جينيفر، خليكي معلية الكاميرا كرمال يطلع كل شي واضح. اوكي يلا. ورقة الغار هيدي بتروح ريحة الزنخة من كل شي يعني. كمان بتعطي نكهة أكتر لأنه كمان جينيفر كمان نصحتني فيها على طول. طيب بتقلي ورقة غار للفروج وللداي لكل شي زنخة يعني بس من عدا البيض. البيض اكيد ما حنحط ورقة. هلا حننقع على اللحمة تقريبا شي 10 دقايق كرمال تعطي طعم الخل منيح فيها. اوكي وقف الكاميرا جينيفر. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا جبنا المي. بدك شو بدنا ريحة عباية البيت. ريحة الزبدة. الزبدة وحط لك قد ايه ناصع بياض كتير. كتير منيح على نار متوسطة بعد. اوكي يعني 2.5 رز يعني 5 كبايات مي يعني دبل. هيك بنكون حطينا 5 كبايات مي بالرز مثل ما انتم شايفين هون. طبعا ريحة الزبدة بتجنن. وهلا حنغطي الرز شوي حنكشفه شوي. بالي كيف نحن مكشفينه كرمال انه ما يعبي او كان ما يخبص او شيء. صح نكشف هيك الرز ونرجع لكم. طبعا رجعت لكم كمان جايز على اللحمه كيف صارت. اللون كيف صار وانتقعت كتير منيح. تقريبا نقعناها 10 دقايق. وحنحط بهار الفاهيتا. كاتبين هون بهار الفاهيتا. يعني الفاهيتا اكيد مش حاططها طعمتها مثل الفاهيتا ابدا. بهار الفاهيتا بيعطيها طعم اطيب. طيب. وطبعا كمان نكهته قوية. بس هذا مش كركم اكيد. هذا مش كركم. لا كركم غير. حتى ريحة الكركم غير. ريحته كتير حلوة وحتى ريحته معبية البيت كله. اوكي يلا عن جد حلوة كتير. بتجنن. ديكو كمان كيف صارت اللحمة. ديكو كيف صارت القطعة. صار لونها أزرق يعني انتقعت بالخل 100%. شفتوا كيف؟ اللون الأزرق للحمة كتير منيح بس تكون نقيته بالخل. طبعا ليكو كيف صار الزوم هون. الميات تبعتها كمان ننقع بعد شوي بنروح ندور نعطي شغلة. مش الشغل بدنا نحن ندور الغاز ندور الغاز. اوكي صرايكم نحن هلا رح نحط الكركم. نزل الكركم على الرز بس مش هنشف ميه شوي. يلا سو جايز هيك صار الرز. بس بعدنا ما نزلنا عليه غير هو يعني الزبدة والرز بس والمي. هلا انا راح اجيب كركم حتى انزل عليه كمان تكون اصفر لون اصفر. يلا روحي جيبيها جاكلين. رح رش الكركم شوي يعني قد ما بدكم حطوا كركم كرمال تطلع اللون